قلعت كل اسناني واريد اسوي كومبليت دنتشر. المفروض انت تساله انه هذا اسنانك شو وقت قلعت؟ زين التايم اوف اكستراكشن. يقول مهم، اقول لك اي مهم، لانه بون ريزوربشن يصير اول 6 شهور. فلذلك من يجيك ويقول لك انا صار لي شهرين او شهر او هذا اسمه من قلع الذنب، زين ال6 انتيرير او كانت الدرتين روت وشالهن، ويقول لك اريد كومبليت دنتشر. انطيه معلومه لهذا مريضه، قل له انت احنا راح نسوي لك الكومبليت دنتشر، بس ترى هذا ورا 6 شهور ورا سنه، زين راح يصير لوز، راح يقوم يوقع من حلقك، راح تحسه صار كبير، راح حتى زين هذا يقول له انه هذا العظم مات الفك مالتك راح يصغر. طبعا حاكي بالمصطلحات اللي يفتهمها، مو انت تبدي تحكي له مصطلحات هذه انجليزيه يصير عندك ريزوربشن، يصير عندك هاي ما يفهمها هو. حاولوا هذه يعني تتكلمون ويا مرضاكم زين وتقربونهم المصطلحات زين اللي هم يفهموها. تفضل تحكي وياه بالانجليزي وتكبر له بالمصطلح ما راح يفهمك يعني صراحه، غير انه هو ما راح يستوعب انت شنو اللي تقوله. حاولوا تنزلون الى مستواهم. طبعا لكل مريض له تعامله الخاص. هسه ان شاء الله بالسنوات القادمه زين نعلمكم زين شلون تسوي كوميونيكيشن ويا البيشنت، شلون زين شلون تتفاهم ويا هذا ويا المريض، وشلون تعرف الاديوكيشنال ليفل مالته حتى تعرف شلون تحكي وياه. المهم تشرح له بمصطلحات البسيطه زين انه شنو اللي راح يصير بعد 6 اشهر. او لا مثلا يجي يقول لك انا والله صار لي سنه زين من هذا قلع اسناني، اذا تتوقع يجوز هذا ورا 4 سنين ويا 5 سنين ممكن انه يصير عنده هاي الحاله. انطيه قل له انه هذه ممكن تصير عندك ورا فتره، وبالتالي احنا ممكن نعالج الموضوع بدون ما نغير هذا الكومبليت دنتشر. لانه من يجيك هو عنده كومبلين، الكومبلين هو لوز كومبليت دنتشر، ما يقدر يستعمله اصلا. بمجرد ما يخليه هذا شو اسمه راسا زين جاي يوقع هذا شو اسمه من حلقه، ما يجي يقدر ياكل عليه، ما يجي يقدر هذا شو اسمه يستعمل، ما يجي يقدر يحكي بيه. زين غير انه قلت لكم انت تخيل انه من يصير بول ريزوربشن هذه الفلانج لينث زين صارت اطول مما يجب، وبالتالي راح تصير تروماتيك تو ذا فيستبيول، يصير عنده بين وتجي تلقى احيانا سورنس بالفيستبيول ديو تو ذا التروما من الفلانج، من البوردر اوف ذا فلانج، لان صارت طويله. هي مو صارت طويله وانما الرج عنده نزل بسبب الريزوربشن، صار عنده هاي المشكله. المهم انا هذه اسمه يعرف مريضك على انه ممكن يصير عنده هاي الحاله، ما نحتاج انه نبدل له الكومبليت دنتشر، ممكن انه نعالج اللي هي. والمعالجه قلت لكم الهيك حاله يا اما انه اسوي ريلايننج. الريلايننج هو الريسيرفيسنج، يعني شنو اني اجدد له واعوض له هذا الجزء اللي انفقد او هذا اسمه من البون مالته، صار سبيس ما بين الدنتشر بيز وما ما بين الريزيدوال ريج بيمن بماتيريال اللي هي من الاكريليك، وبالتالي يسد هذا السبيس ويرجع الفتنس مالت الكومبليت دنتشر. عندنا زين او ريبيزنج. الريبيزنج انه كل البيز نغيرها، وهذا حتى ترجع. طبعا هاي احنا انديكيشن وكونترا انديكيشن ريلايننج ان شاء الله بالمحاضره نجي نشرحهم بالتفصيل، بس اخذ لي فكره. الريلايننج هو ريسيرفيسنج بس السيرفيس، بس التشو سيرفيس عوضه، والريبيزنج هو لا كل الدنتشر بيز نغيرها. احيانا الدنتشر بيز حتى النيو دنتشر ممكن نسوي له ريلايننج. من هو؟ من يكون عندك جنرالايزد بورس دنتشر. هاي انت الان مو قلنا احنا البورس دنتشر هو فيلر دنتشر، انت الان ورا البروسيسنج جاب لك اياه التكنيشن زين انه كله بورس. طيب هذا هو فيلر، كل القياسات ما تقدر تخليه بحلق المريض.
عندك يا اما تعيد الكومبليت دنتشر from the beginning فاينل انتريشن اذا سبيشالتري يمك فاينل انتريشن وريكورد بيز ودوريليشن ريكورد وتراي كلها تعيدها وتسوي له كومبليت دنتشر. او لا ممكن انه نسوي ريبيزنج بانه نغير هاي البورس دنتشر بيز وان كانت هي نيو وستون مسوي اني وممكن يستفاد من عندك حتى تختصر الوقت للمريض وتختصر الكوست. لكن هم بي يعني اكو ديس ادفانتج بالموضوع. المهم ان شاء الله نحكي بالمحاضره ان ديتيلز. الريلايننج نجي على الريلايننج وان شاء الله بالمختبر القادم نحكي عن الريبيزنج. الريلايننج عندنا هذه تو تكنيك، يا اما نسميه تشير سايد ريلايننج يا اما نسميه زين الاندايركت ريلايننج او نسميه لابوراتوري ريلايننج. التشير سايد او الدايركت ريلايننج هو زين عندك بالعياده يمك تقدر تسوي ريلايننج، وعندنا كذا تكنيك هم بيه، بس المهم انه يمك المريض هذه تجي تسوي وراح نشوفكم هسه في التكنيك شوي لطيف حبيت اراويكم اياه. او لا زين نجي ناخذ امبريشن بهذا الدنشر اللي هو صار هذا شو اسمه زين ورا ما نسوي له كوركشن هذا شو اسمه ونسوي زين في موديفيكيشن بسيطين، وبعدين زين ناخذ بيه امبريشن ونوديه للمختبر يسوون الريلايننج ونرجع نلبس الهيام. بس اليوم راح نشوف هذا الفيديو زين وزين نكمل سوا. And past editorial director of continuing education for dental economics. I'm also a Tokiyama customer and a frequent user of the soft reline denture. بغض النظر عن مسألة يعني الدعاية اللي هو دي يسويها للماتيريال، بس احنا خلينا نركز على التكنيك. Materials. Dentures require relining because very often the patient may have هسه ليش نسوي ريلايننج؟ زين ريجرزوبشن. طبعا هو هنا بدي احكي على السوفت ريلاين ماتيريال. الريلاين يا اما يكون هارد مثل الكونتور اللي استعملتوه زين، يا اما يكون سوفت. السوفت هذا شو اسمه ريلاين تقريبا يعني هسه اكثر زين هذه الرجل يعني الريلايننج نستعملها السوفت لانه هو الطف على الرجل من الهارد، وبعد استعمالات من التشو كونديشنر وهذه ورا بعض يعني. المهم زين فبستعمل عندك هذا الريزوبت ريج والامبلانت اوفر دنتشر. امبلانت اوفر دنتشر احيانا نسوي امبلانت للبيشنتس وفوق الامبلانت نسوي كومبليت دنتشر. هذا هم يخلون بالتشو سيرفيس ان سوفت لاينر حتى زين نقلل الفورس على الزرعات اللي محطوطه زين انسايد ذا بيشنتس ماوث. والبوست اكستراكشن يعني انا المريض هذا قلت لكم قال صار له مثلا اسبوع واسبوعين وثلاثه، هذا بعد هي اوبن سوكيتس وبعد هذا شارب بون عنده تخلي له الكومبليت دنتشر. هذا الهارد كومبليت دنتشر تصير عنده بريشر اريا بمكان الاكستراكشن، فنسوي نخليه السوفت لاينر. هسه نشوف بعض resorb ridge and require relining to make up for the loss of the resorb ridge. They may require it for implant overdentures as a soft liner, as well as other techniques and procedures such as post-extraction or immediate post-extraction where the soft liner comes in very handy. I've been using soft reliner for 20 years. We grow our practice by offering our patients same-day relining without having to send the denture out to the laboratory. So one of the products that I use الادفانتج ما هذا تشير سايد ريلايننج او الدايركت ريلايننج انه مريضك ما راح يطلع بدون الكومبليت دنشر. في حين التكنيك الاخر انه لا لازم تاخذ الكومبليت دنشر من عنده وتوديه للمختبر ويسوي له ريلايننج، يجوز تاخذ له مثلا في يومين ثلاثه او اسبوع. بعض المرضى ما يتحملون يقول لك انا ما اقدر ابقى بدون الكومبليت دنشر ولا يوم واحد ولا ساعه واحده، فتضطر انه تسوي له تشير سايد ريلايننج. to do chairside relining is soft reliner tough. It comes in two viscosities, medium and soft body. In the case of medium, you would use that for complete upper dentures, removable partial dentures, and anywhere
طبعا يجي different viscosity بالنسبه للريلايننج ماتيريال، اما السوفت اما الميديوم اما الهارد. زين وكل واحد له انديكيشن. مثلا هذا السوفت زين زين اكو من الشارب ريدج، الاتروفيك ريدج ميوكوزا، ميجر اندر كات بعض البيشنتس. طبعا هذا السوفت هذا ريلاين يجوكم بعض المرضى عنده اندر كات وبايلاترالي. هذا اذا استعملنا الهارد هذا ما يصير بانسيرشن، واذا صار بانسيرشن يصير تروماتيك وبينفول للبيشنت. فنحط ريلاين سوفت ريلاين ماتيريال بحيث it will be insert and removed easily. maxillary mandibular tori. ليش؟ لانه تعرفون السوفت تيشو covering the torus palatinus عاده هي تكون thin و traumatized easily. فالبيشنت يجي دائما كومبلين من مكان التورس بلاتينس او التورس مانتيبولاريس، ولازم تسوي له ادجستمنت، يا اما تسوي ريليف الها زين، يا اما تحط السوفت هذه شو اسمها ريلاين ماتيريال هي تحل لك الموضوع. الاوفر دنشر، الاوفر دنشر نخاف تسمعون هذا المصطلح. احيانا تبقى عندنا remaining natural roots نسوي لها تريتمنت، يبقى بس الروتس هذه شو اسمه مثلا تو سنترالز تو كاناينز تو بريمولارز بايلاترال لما يكون لازم يكون استراتيجيك. زين نسوي لها روت كانال ونسوي لها كابينج ونسوي لها شو اسمه، نحافظ على هذين الروتس حتى لا يصير بور ريزوربشن، نظل هذه الروت ونسوي الكومبليت دنتشر فوقها. طبعا اكو هذا اسمه ان شاء الله الموضوع هذا نعطيكم اياه بصف خامس وموضوع كبير، بس المهم فكرته على انه هذا يصير فوق الروتس، ما نسوي اكستراكشن للروتس اوف ذا ناتشرال تيث حتى لا يصير عنده بون ريزوربشن. عرفون الريزوربشن ورا الاكستراكشن. هذه الفكره مالته انه خليهن الروتس، سوي لهن تريتمنت، خلي الروتس وسوي الكومبليت دنتشر فوقها. من يصير عندك هيك حاله الا ما يكون اكو اندر كات مو بسهوله انه زين يصير الانسيرشن والريموفل، استعمل السوفت لاينر. بين ريليف وامبروف سكشن. امبروف سكشن الكومبليت دنتشر الريتنشن مالته هو جاي باي سكشن او نسميه نيجاتيف بريشر او نيجاتيف اتموسفيريك بريشر. بالضبط مثل اللزقات مالت اللي يصير على الجام، اذا انتم شايفيها هذه فد لزقه مثلا تلزق زين تنحط هيك تصير مدوره على الجام مالت السيارات، على الجام مالت الحمامات. فهذه هي شلون تلزق؟ انت هي بدون جلو بدون صمغ، انت هذه هي تلزق، هي باي نيجاتيف بريشر. فكره الريتنشن بالنسبه للكومبليت دنتشر هي هنا مبنيه، فكل ما تحصل سكشن تحصل نيجاتيف بريشر فممكن انه الريتنشن يزيد عند المريض ويستفاد من عنده. بمجرد ما يصير عندك اي هذا شو اسمه يعني بالضبط اي سبيس ممكن يدخل من عند الهواء زين صار عندك بور ريتنشن. ليش احنا هذه نركز على مساله البريفري وعلى الفيستبيول وشلون نحصل على البوردر سيل كلها حتى نحصل على النيجاتيف بريشر. بالسوفت لاينر هذا السكشن زين، هذا السكشن زين تحصله بسهوله، بالهارد شويه اقل. دنشر اضافي يعني اوفر دنشر، مو دنشر اضافي لا. نشوف في يوم ان شاء الله ذكروني بالمحاضرات انا نحكي عن الاوفر دنشر، هو له محاضره خاصه زين. نمبر هاي فيرست تايم دنشر ويررز اللي ذول اول مره يستخدم الكومبليت دنشر. طبعا راح تعانون بالنسبه للمرضى اللي اول مره يلبس كومبليت دنشر، كلش صعب انه يسوي الادابتيشن عليه، مو مثل اللي المريض هو لابس زين كومبليت دنشر سابقا. ذلك بالكيس شيت زين اكو اسمه بريفيوس دنشر، وتسال مريضه انت لابس تقم سابقا لو لا. زين انا شي يهمني انه هو لابس لو لا، يهمني انه هذا عنده اكسبيرينس اور نوت. الاديوكيشنال بروجرام راح يختلف بين المريض اللي هو الفيرست تايم اول مره يسوي كومبليت دنتشر ما عنده اي اكسبيرينس بالكومبليت دنتشر وما عنده اي فكره شنو هو الكومبليت دنتشر، واللي لا هو مسوي كومبليت مره ومرتين وثلاثه ومثلا صار له 10 سنين لابسه شنو يبي يسوي نيو 1. طبعا كل واحد له تريتمنت خاص زين تريتمنت بلان. Where the tissue is a little bit tougher
The soft reliner tough, soft body material is ideally used in cases where we've done a recent extraction or recently placed an implant. It's fantastic. التاف او الهارد ريلايننج ماتيريال هو هم سوفت، هذا اسمه بيسموه تاف كونسستنسي irritated tissue. زين هذه افتر سيرجري اند اكستراكشن، ورا هذا شو اسمه ورا القلع او ورا السيرجري، مثلا انت شلت له بون، شلت له، وفولو امبلانت بروسيجر ورا ما تسوي هذه الامبلانت الزراعه هذه، شاربرج اوف ذا الفيولار بروسيس، اتروفيك اورال ميوكوزا، والميجر اندر كات تلقاه بالتورس بالماكسيلاري تبروسيتي بايلاترال، بالتوراي بالاوفر دنتشر ريليف والامبروف سكشن، وايضا فيرست تايم اوف ذا دنتشر ويرارز. For full lower denture relining and any other case where you require a soft liner. The consistency of these materials is excellent, with the medium body lasting up to 2 years and the soft up to a year and a half. A properly طبعا السوفت لاينرز، وحتى تجيك هسه عندنا يجي مصطلح التشو كونديشنر ماتيريال، اتصور بدها انت الماتيريال اللي اعطوكم اياها هي السوفت، ولبسها البيشنس سوفت ماتيريال، يعني مثل الربر كانه هذه، لكنه ما تطول ترى، يعني لا تخلي، لا تصور المريض تقول له هذه زين هاي هي الكومبليت دنتشر، زين بعد زين 20 سنه 30 سنه هو نفس الفيسكوزيتي او نفس السوفت اللي سوفتنس اللي تلقاها، لا، هذه it will be lost with time. اكثر شيء يعني هذه السوفت لاينر التف ميديوم هو زين سنتين ولازم تبدل له ريلاين ماتيريال، زين، والسوفت سنه ونص كلش زين هم لازم تبدل هذه ريلاين، لانه هذا السوفت اكريليك يسموها بلاستيكزرز، يعني وهذه ويا الباودر هي اللي تعطي السوفتنس، هذه يصير بها ليتشنج اوت وذ تايم، ورا سنتين ورا هذه 3 سنوات تطلع هاي البلاستيكزرز ويتحول من سوفت الى هارد، وبالتالي لازم تبدله المريض كل سنه. Line denture will give bacteria and odor resistance. Because of its smooth surface, it has the ability to get rid of or avoid the contamination with microorganisms, as well as create a long-lasting surface. واحدة من الديسادفانتج مالت السوفت لاينر زين هو الادهيجنز مالت الكانديدا عليه، كانديدا البيكانز، ادهيجن مالت البكتيريا تصير عليه، لانه شوي يكون رف سيرفيس مو بولش سيرفيس مثل الهوتيكيور اكريليك، هذه بي مشكله، كل ما يكون هو مثلا سموث سيرفيس هاي العمليه That will help the patient with their denture. In this segment, we're going to show a soft reline of the complete upper denture using soft reliner tough medium body. Here's a case of silicone remover and removing the actual soft reline base material. One of the things we want to do is create a small gap between the. إذا كان هو مسوي له ريلايننج سابقا، ترفع طبقة الريلاين القديمة soft reline in the denture base. That way we can drip some of the silicone remover between the soft reline and the denture base, allowing it to permeate underneath that reline and allowing it to be removed in its entirety. طبعا السوفت لاينر اكو سيليكون بيز واكو اكريليك بيز، واكثر يستخدمون السيليكون بيز. Here we're preparing the upper denture for soft reline. نعم، ال preparation of the denture for يعني كلش مهمة. طبعا هنا تعتمد على الحالة، بغض النظر عن الشغل هو اللي مسويه، هو كل ما هنالك زين دا يشيل ريلاين ماتيريال ودا يحضر لنا، بس بالنسبة لكم اللي يجوكم المرضى ما مسوي هو إلى ريلايننج هذا الدنشر، وانت هذا فيرست تايم، لازم عندك امور هواي تنتبه لها، تسوي تشيك اب للبوردر، يعني قلت لكم غالبا تصير عنده اوفر اكستندد، هذا شو اسمه فلانج،
لازم نسوي هذا شو اسمه، لازم نسوي له ادجستمنت. وحتى مثلا مكان الفرينام، ليبيال فرينام، بكال فرينام، هم لازم نسوي سفشنت روم الهم، كلها راح تتغير. هي من يصير بور ريزوربشن هذول كلهم راح يتغيرون. فش تسوي؟ كلها تسوي لها تشيك اب مره ثانيه، وبعدين نيجي نشيل من التشو سيرفيس حتى يصير سبيس. Tough. One of the most common places to have reline peeling away from the denture base is at the vestibule or the flanges. So in order to prevent the material from peeling from the flanges, we're going to create a preparation in the flange itself of approximately 1 millimeter. And that would be a step preparation, as you can see that we've done in this denture. In order to improve strength and prevent peeling of the reline from the denture base, it's important to create enough material and وين دا يركز على الميديم بلاتان ريفي اكثر شيء، باعتبارها هذه هارت، هذا شو اسمه يعني firmly attached to mucosa. in order to do that, we need to remove anywhere between 1 to 2 millimeters of denture-based material. undercut همير شيء. Doing it in this fashion is actually one of the best ways to create a long-lasting denture reline for an upper denture. The soft reliner kit comes with a brush for application of the primer to the denture base. It's important to apply 1 or 2 coats of primer only, as applying more of this material can actually decrease the bond strengths. It's also very important to place the primer over the borders in order to get good adhesion in those border or flange areas. برايمر هذا حتى يضمن الادهيجن مالت السوفت لاينر للدنشر بيس. See, there's a notch here and there's a notch here. We want to put that into the notch, close that, lock that down, and then we'll put this on. Here we're applying the soft reliner tough medium body to the upper denture. First we apply it to the borders, and then we add enough material to cover the entire palate. Make sure to cover the entire denture surface where you applied the primer with the silicone paste to avoid saliva contamination of the primer. The contamination can result in poor adhesion of soft reliner to the denture. Also, over-application of the material can result in the patient choking or gagging on the material as it drips backward into the throat, and under-application. يعني خلي sufficient material without overfold. الأوفرفولينج إلها راح ترجع هذه من البوستيريور سايد، زين ممكن يغص مريضك ويصير عنده جاك ريفلكس. هذه العملية تنتبهون عليها حتى من تاخذون امبريشن. يعني مو كل شيء هو كل ما زايد كل ما أحسن، لا. Is a huge problem because you can't add this material to itself, so you'd have to do it over again. So make sure you use an adequate amount of material to cover the entire denture base, but not too much that it interferes with the patient's breathing or causes them to choke. One of the tips and tricks I like to use to avoid air bubbles in the soft reline process is to make sure that that tip of the applicator stays buried within the material itself. As you can see here, we keep the tip buried in the material, and that avoids the introduction of air to or under the soft reliner tough. Here we're placing the complete upper denture reline in the patient's mouth. It's important to seat it from the soft palate up toward the anterior. That way, the material isn't expressed outward through the back of the denture, but rather through the front, avoiding the patient having unnecessary material going down their throat. يسوي border molding، وأهم شيء أنه يريد البيشنت يسد بالسنتريك ريليشن حتى يصير عنده إنزين increase بالvertical dimension ويصير عنده an occlusal error. Or causing them to choke. In addition, we want to border mold the denture in order to capture the proper anatomy that will allow the patient to function well. Another important thing to remember is that the material requires a 5-minute setting time intraorally. After an intraoral setting time of 5 minutes, we want to remove the denture from the mouth and carefully trim the excess material with a sharp scalpel. Following this, we use 2 burrs that are included in the Soft Reliner Tough Medium kit. The white burr is called the shape adjustment point, and it's used to smooth the surface and adjust the shape. One of the tips and tricks I like to use with the white shape adjustment point
is to apply gentle pressure and just allow the material to flake off under the rotating burr. So a little excess here we'll get rid of. There we go. The finishing point in brown is fantastic for polishing the case and giving you a nice smooth luster. Here we're going to reline the lower denture with soft reliner tough, soft body material. The technique I like to use for preparing the lower denture is just creating that internal removal of the denture-based material and not extending it over the flanges. Following removal of the acrylic just internally, we're going to create a small bed that goes in the horseshoe shape of the lower arch and allow the soft reliner tough to completely fill in all those areas in order to create a nice cushion for the patient. Soft reliner tough comes with mixing tips that reduce waste by 40%. I prefer the soft material because it allows more of a cushion and bounce against the lower arch, which typically is the one that often has most of the sore spots. One of the tips and tricks that I mentioned before, and I'll mention it again, is to keep the mixing tip buried in the material as you're expressing it out. This avoids bubbles, air pockets, and any voids or blebs you may otherwise get. Here we're delivering the lower denture intraorally by placing it against the ridge and applying some pressure, but most of the pressure that's going to be applied is from the patient's occlusion itself. The lower denture will be اهم شيء انه يبدي يسد البيشنس بالسنتريك بينما الماتيريال يصير سيت بس التركه بدون سيت راح يصير عندك انكريز بالفيرتيكال دايمنشن ويعطيك انكلوزال ايرور. allowed to set intraorally for the recommended 5-minute setting time. After an intraoral setting time of 5 minutes, we remove the denture from the mouth. We'll use the coarse point, that's the black burr, to smooth the surface and adjust the shape. It's important to make sure you use the correct finishing tools because the soft reliner tough medium has different burrs than the soft reliner tough soft kit. Once again, one of the tips and tricks I like to use for removing the excess in the lower denture is by taking the black burr, the coarse point burr, and gently running it against the hard denture base where the soft reline is not placed. Finally, we'll use the finishing wheel that's in brown to complete and finish the denture. By following the protocols recommended by Tokiyama Dental, you will wind up with a smooth, clean, highly polished, and well-finished denture surface. Following completion of relining both, إذن ورا كل ريلايننج أو ريبيزنج ماتيريال لازم نسوي تشيكينج فور occlusion. يعني راح يطلع occlusal discrepancy وراها ويصير ترتيب premature contact لازم نسوي له correction. the upper and lower dentures, it's important to check the occlusion. And that's exactly what we do here using a horseshoe articulating paper. And we evaluate the patient's occlusion, checking for complete contact, both buccal and lingual, and assuring that the patient has even, stable dentures. During the process and following finishing of the soft relining intraorally, it's important to make sure that the patient's vertical dimension is maintained and not lost or increased. So we do that by using the smart craniometer, which has an offset of 3 millimeters to account for the discrepancy in open versus closed vertical dimension of occlusion. Here you can see we've taken the... هذا تكنيك هذا شو اسمه انه يتاكد انه صار انكريز بالفيرتيكال دايمنشن لو لا. زين مستخدم على انه هذا شوف التول يستعملوها يحطها inside the ear وهي الكورنر of the eye يقيس الديستنس مالتها. Actual first measurement, which is actual vertical occlusion minus 3 millimeters, and we use the 3 millimeter step in order to verify that by placing it under the patient's nose and chin. Here we see we haven't lost any vertical dimension whatsoever, and that will allow her to function in a healthy and proper way. طبعا هذا القياس يعني زين مو هذا شو اسمه يعني مو مضبوط 100% بصراحة لأنه السكين under the chin بها compressibility
هسه under compressed or under rest state بيها فرق حوالي 2 ملي إلى 3 ملي. هذه زين ما تعطيك نتيجة. بس يعني Using soft reliner tough will benefit your practice by avoiding having to send the case out to the laboratory. الادفانتج مالت الدايركت ريلايننج او نسميه تشير سايد ريلايننج هو سيف تايم، سيف انا لابوراتوري كوست. الحاله انت تخفف على مريضك انه زين اذا تدز للمختبر لازم تدفع هذه. allow same day denture relining زين راسا تسلم لمريضك بدون ما تحتاج انه توديه للمختبر وتاخذ وقت. It saves us on laboratory costs and allows the patient to come in for same-day denture relines. Thank you so much for watching, and hopefully in the future you'll be a Tokiyama soft reliner user. هسه راح نشوفكم التكنيك مالت الاندايركت انه شلون نسوي هذا شو اسمه ريلايننج. راح Hi, my name is Dr. Sebastian, and today I want to talk about denture relines. For years, patients have had problems with retention of their denture, and the only choice that they had is just to buy adhesive and hope for. زين مشكلة هذا يعني المريض انه هو poor retention denture كان يستخدم الدنشر ادهيسيف. اكو بعض يسمعون بانه اكو فد لاصق خاص هذه للكومبلين. طبعا هذا كلش مزعج هذا يستعملوه زين بعض الاطباء. هو مو تريتمنت انه poor retention denture. هو يا اما يكون انه فيت وتحصل ريتنشن او لا زين هو فيلر بهالحاله. So today we're going to do our reline for our patient. He's had problems with a denture in the past, and we're going to do a reline for him. I've already adjusted the denture a little bit. I've already made sure that they had enough retention, and right now you can see the denture floating up and down. So what we're going to do right now, we're literally going to take an impression inside this, make sure that everything is accurate, like the mouth, and we're going to send this to the lab, and we will bring back the denture later in the day, and I'm sure it'll have a great fit. So I'm going to set our patient up a little bit. So we're going to mix this material. I want you to put the denture in. I'm going to tug on your lip. Don't open, just close, and the denture material will take a few minutes to set. We just need to make sure our material is even, so we get our impression material to go where or all over the denture. Okay, open for me. And this is really pretty simple. I'm going to push and just close right down, and then don't open. هذا اللي نسميه كلوز ماوث تكنيك امبريشن تكنيك. خليه دائما يسد زين ويسوي بوردر مولدنج يعني under pressure of the patient's bite. We're going to have to wait about 5 minutes. And that's pretty much it right there. Okay, so it's just a matter of waiting right now and wait for our denture material to set. So our material is set now, and we're just going to remove the denture from the patient's mouth. شوف اختلاف الريتنشن. Most of the time this is pretty easy. طبعا استخدم سيليكون امبريشن ماتيريال. As a matter of fact, it's a really good fit. As a matter of fact, why don't you pop it off for me? Can you? I don't know. I can. Yeah, you can. I don't want to. I can get it out, but there we go. Perfect. Yeah. So actually, that's
we'll get a result somewhat like that. So now we're going to send this to the lab, and I'm sure the patient's going to be much happier when we finish. Well, it's later in the afternoon now, and the denture has already gone to the lab. I got my وانا ما سوى ريلاين ايش اسمه امبريشن، اخذ امبريشن بالكومبليت دنتشر، راح يوديه للمختبر، وراح نسوي ريلايننج له ان شاء الله بالمختبر بالمحاضره. نشرح لكم شنو التكنيك اللي يصير بالمختبر بحيث هل نسوي ريلايننج. هي بنفس طريقه الفلاسكينج، ينزلوا فلاسك ويعوض الامبريشن ماتيريال بهوت كيور اكريليك ويسوي له فينيشنج. denture reline back, and this should fit a whole lot better, and hopefully, and actually I know the patient won't need adhesive. So put our head back for me. And I just need to make sure the denture is seated. I just push up, and right now I'm tugging on the denture, and it seems a whole lot better. And I checked the bite before we took the impression this morning, and it's up to our patient if he wants to say anything. Well, I'm saying that the doctor done a fine job, very comfortable. Okay, And cool. hopefully it stays like that. And if you have any problem, you can. اوكي، هذا الفرق بين التشير سايد يعني دايركت والاندايركت ريلايننج زين هذا بالتكنيك. اوكي، اكو سؤال يا شباب؟ عندكم سؤال؟ بس خلينا ناخذ حضوركم لحظة واحدة. اوكي، واضح ان شاء الله. وان شاء الله بعون الله احنا زين يوم الثلاثاء ناخذ المحاضرة كاملة كتكست، واعتقد يعني يحتاج لنا يجوز محاضرتين عن الريلايننج والريبيزنج، ونكمل احنا بالعملي ان شاء الله. زين بالمختبر القادم راح نشرح عن زين شو اسمه، نشرح عن الريبيزنج ان شاء الله. باكر كويز، اكو كويز ورا الكويز محاضره. زين الكويز ما له علاقه بالمحاضره، الكويز حسب توقيتنا 12:30 زين جروب، وبال 12:45 دقيقه الجروب الثاني الى الوحده، بالوحده ناخذ المحاضره. اوكي، بعد من عنده سؤال؟ اللي عنده سؤال يقدر يبقى ويانا، ودي يحب يغادر مصحوبا بالسلامة.